مرحبا بكم في النشرة الإخبارية المفصلة للقناة الإلكترونية للجامعة الملكية المغربية لكرة الطائرة. إليكم العناوين. بمناسبة اليوم العالمي للمرأة، عصبة الوسط تحتفي بالدولية السابقة رحمة باحو. الفريق الوطني لكرة الطائرة الشاطئية ذكور وإناث يواصل معسكره التدريبي بمعهد منير شيخ. مائدة مستديرة بالبيضاء حول واقع الرياضة النسوية بالمغرب بحضور بشرى حجيج. إليكم التفاصيل. شاركت السيدة بشرى حجيج رئيسة الجامعة الملكية المغربية لكرة الطائرة في مائدة مستديرة تمحورت في مجملها حول واقع الرياضة النسوية بالمغرب، وذلك احتفاء باليوم العالمي للمرأة. هذا وقد عرفت مداخلة السيدة الرئيسة أصداء إيجابية من طرف المتبعين والمختصين في عدد من المجالات الرياضية. هذه المائدة المستديرة جاءت بدعوة من السيدة نوال المتوكل، البطلة الأولمبية سابقا ورئيسة جمعية رياضة وتنمية. نبقى دائما مع اليوم العالمي للمرأة. نظمت عصبة الوسط للكرة الطائرة تظاهرة رياضية لفائدة الفئات الصغرى التابعة للعصبة بمشاركة كل من أندية الجيش الملكي، اتحاد اليوسفية وجمعية سلا. وقد تم من خلال هذه التظاهرة تكريم اللاعبة الدولية السابقة والمدربة المساعدة للفريق الوطني إناث السيدة رحمة باحو، حيث تركت هذه البادرة انطباعا جيدا لدى كل المشاركين والمشاركات في هذه التظاهرة من أصدقاء وصديقات السيدة باحو، وعلى رأسهم رئيسة الجامعة الملكية المغربية لكرة الطائرة التي رافقتها في مشوارها الرياضي. ونتابع مشاهدينا الكرام التصريحات التي تلت هذه التظاهرة. تكريم رحمة باحو جات يتزامن مع اليوم العالمي للمرأة، وهي فرصة تنحيي فيها جميع النساء المغربيات على والالتفاتة كذلك لمسارهم ومشوارهم، والفكر ديالي تيمشي كذلك للنساء المغربيات في القرى اللي تيعيشوا من الحرمان والتهميش. وان شاء الله يدا مع يد لازم نوقفوا مع هاد النساء، وكل عام نساؤنا المغربيات بخير، وكل عام والفرق النسائيه في الكره الطائره بألف خير. انا اولا جد سعيده اننا كنحتفلوا بالصديقه ديالي والاخت ديالي رحمه، لانها من جهه كنعرفها انا بصفه شخصيه، ومن جهه اخرى كنعرفها طبعا في الملعب ديال الكره الطائره وكمدربه ديال الكره الطائره. شو يمكن لي نقول انها من بين الفاعلين في هذا الميدان، خصوصا في الكره الطائره النسويه اللي لا نقاش فيهم، لان من الثمانينات وهي دازت بلعابه، من بعد مدربه ديال فريق الجيش الملكي، من بعد مدربه تاع المنتخب الوطني، ومعروف عليها الجديه ديالها والانجاجمون ديالها في الكره الطائره كور اي عام اللي كيقولوا، بمعنى اخر ما كتخليش من جهدها في اي ميدان، لا باش ترفع المعنويات نتاع اللاعبات ديالها ولا نتاع الصديقات ديالها في الفريق، ولا في الاستماته ديالها في وسط الملعب، نهار فاش كانت كتلعب ولا نهار فاش صبحت مدربه. اذا هي من خيرة اللاعبين اللي دازوا في الكره الطائره في المغرب. بسم الله الرحمن الرحيم. انا تنشكر بزاف عصبه الوسط برئاسه السي زليجي، كنشكروا بزاف على هذه الالتفاته، وما كان هذا واحد لو جيست اللي ما يمكنليش ننساه طول حياتي، باسكو ملي كيعترفوا لك الناس بديك الخدمات اللي درتي لا بالنسبه للمنتخب الوطني ولا بالنسبه كلاعيبه ولا كمدربه، هذا شيء كبير ما كيمكن له غير يكون تاج فوق راسي اللي كنشكرهم به بزاف بزاف بزاف، وكنتمنى لهم استمراريه، وكنتمنى ان شاء الله يكون عطاء كبير لا بالنسبه للفريق الوطني ولا بالنسبه للعصبه ديالي. وعلاقة بنفس الموضوع، فقد عرفت نفس التظاهرات تنظيما جيدا على كل المستويات. أبانت حكمات المقابلات المبرمجة لهذه التظاهرة على مستوى جد مشرف للتحكيم الجهوي والوطني. ونتابع ارتسامات إحداهن في تصريح التالي. بمناسبة اليوم العالمي لعيد المرأة، كنحتفلوا هذا النهار بعدة أنشطة لكرة الطائرة، وحنا كمرأة حتى حنا كنساهموا في هذه الأنشطة، ماشي غير الذكور اللي كيشاركوا، حتى البنات حتى هما مشاركين. وكنتمنى عيد سعيد لجميع المرأة المغربية. يواصل الفريق الوطني لكرة الطائرة الشاطئية ذكور وإناث معسكره التدريبي بالمعهد الملكي مولاي رشيد،
استعدادا للمرحلة الأخيرة من الإقصائيات المؤدية إلى الألعاب الأولمبية ريو 2016. هذا هو من المنتظر كذلك أن يعسكر الفريق بالديار الإسبانية انطلاقا من 15 من الشهر الجاري، ويشارك فريق الذكور بدوري في قطر قبل التوجه إلى تونس من أجل المنافسة على انتزاع تذاكر الولوج إلى أولمبياد ريو. وبهذا نكون مشاهدينا الكرام قد أتينا إلى نهاية مواد هذه النشرة. إليكم تذكير بالعناوين. بمناسبة اليوم العالمي للمرأة، عصبة الوسط تحتفي بالدولية السابقة رحمة بحو. الفريق الوطني لكرة الطائرة الشاطئية ذكور وإناث يواصل معسكره التدريبي بمعهد مولاي رشيد. مائدة مستديرة بالبيضاء حول واقع الرياضة النسوية بالمغرب بحضور بشرى حجيج. شكرا على حسن المتابعة، إلى اللقاء.